اسوي لي ضفيرة. هاي مال حجيات. هاي فدوى القصايبي. اكو لابس كراتشي افخم. انا ايه اغير كراتشي، عندي جايبه اكبر. جاري ترتيب الشيلة، شيلة شيلة اسمها، ماكو شال. sorry. احنا الآن عجايز، زين الآن على من الآن غير هي عجوز. هلا مساكم الله بالخير. حلقتنا اليوم ويا شاعر علي المنصوري، الميك اب والتسريحة مال القصايد وياه. طبعا نسيت اقول مو بس علي المنصوري اليوم وياي شعراء البصرة حسام سباهي وعلي المنصوري. الحلقة راح تكون جنوبية. انت بس اسأل سؤالك، هي تنحل القصايد ما عليك، انا محبس بين ايديك. وصلت العجوزة، عجايز وصلن، دول الشياب. السلام عليكم. سلام سلام. طبعا عندنا مخرج ما ينقحم. يلا انا اول مرة اشوف ستاندر يوقف السور. سمع الدردمة، سمع. حبيبي انا اثناء الواجب، يلا خف ايدك بسرعة، خف ايدك. تعال حسين، تعال سمعنا شعر، تعال. الله اقصد يا ابوي. مو قاعدين. وياي هدوا هدوا، كنا جروح لو بالجرح، هدوا الف يا حيف غربه وياي، هدوا. اول ما طحت قلت انا والمخرج. شماي. الله الله، يلا حسين، يلا حسين. هلا والله علي المنصوري. هلا كثير، هلا بيك يا هودي. مرحبا بك. حياك، اهلا وسهلا. زين شهالكشفه؟ يعني علومك طيبة ان شاء الله. ابوي. هلا وغلا حسام سباهي. وسهلا. نورت. الله يسلمك. شهالكشخه شهالزين، ما شاء الله تبارك الرحمن. هلا وكل الغلا. ما عليك زود. بعلي المنصوري نورتني اليوم. فدوى لقلبك، كلك زود وكلك طيبة والنعم منك ويعلي دلالك ما يبرده. الف تحية لكل متابعيني. اليوم فستاني من سيف العبيدي، وهذا اللبس العراقي الاصيل. شكرا سيف. طبعا كملنا تصوير حلقة علي المنصوري وحسام سباهي، كلش حلوة، أكيد راح تتابعوها يوم الخميس. طبعا كملنا حلقة، كلش تعب اليوم وإرهاق، بس أكيد لخاطركم كل شي هون. حبيباتي البنات اليوم اللي سالوني الميك اب وئام، اريدو الرموش من نمنمه وعدسات ملابس اليوم.